سلام مسيو، اليوم باش نحكيو على جديد الراب. 2017 دخل، الدنيا تبدلت، الكراهب تبدلت، التليفونات تبدلت، حتى من شعري تبدل، وبالتي مازال يغني في نفس الغنايات. والكلها مسطولة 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 مسطولة. و en plus درا كيفاش قاعد يغني بالتي. كلها مسطولة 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 مسطولة، والكلها مسطولة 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 مسطولة. وبالنسبة لكافون عاد كالعاده، شاعر، اللي يقول كافون يقول الشعر، ابو القاسم الشابي على حاله. شكليكي شكليكا. العباد في كليباتها تغني وهي داخله l'hôtel وهي داخله ال boîte، نشوفوا سي كافون يغني وهو داخل في شنو. ضربتها زليتي الزليتا صوم الفلفل في الفضاء. داخل في حفرة يا كافون، داخل في حفرة يا كافون، يا كافون. علاش هكا يا خويا؟ الدغاغر هذوما وين هزيتنا يا معلم؟ علاش في القمم لازم تصور في الحفر والقمم يا كافون؟ صورت كي حمزاوي فوق سطح، وصورت كي كلاية كي في الشارع. يا رب، سمعت في حس تمساح، حس تمساح يا كافون. ونحب نطلب السماح من الخضرة الكل على خاطر برجولية سوم الفلفل طلع كان كافون يعرفوا وين. فلفل سومو في الفضاء. السلام عليكم خويا، بالله وين سوم الفلفل؟ نعم على يا خويا، الفلفل سومو في الفضاء، سومو 2500، 3200. وجيجي هذاك الرابر الوحيد في تونس كي يدخل boîte يدخل بدبوزة جافيل. نعطيهم تتنحى الريحة حتى بالجافيل. جيجي سهر بحذنا. جافيل مش شوكولاتة، جاي نسيق في boîte وسيق يا عم، سيق سيق يا عم. بالنسبة للأغنية الجديدة متاع كرماك، التو مسكين راجل تحسه يغني بالسرقة. ما غاضنيش كلامهم، ما غاضونيش افعالهم. ما غاضتنيش كلامهم، ما غاضتنيش افعالهم، يا ربي يا مولاي. يا كرم يا اخي تحكي في تليفون؟ لا قاعد نغني déjà. مش مسموع، باهي تنعلي. Easy over you.